السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باش نبداو ان شاء الله في التمارين ديال الوورد. نشوفوا هذا التمرين هذا اللي هو تمرين يعرفنا على بزاف ديال الاستعمالات ديال الخصائص او ديال لي زوبسيون ديال الوورد اللي نقدروا نستعملوا ان شاء الله. دونك هو تمرين فيه يعني العنوان ديال لوتي او لا اللي يعني لوتي اللي غنستعملو، وفيه تكست اللي غنطبقوا عليه هذيك لوبسيون ولا هذيك الخاصيه ولا هذيك الخدمه اللي هي هنايا. دونك التكست هو هذا اللي غنطبقوا عليه، والخاصيه اللي غنستعملو هنا تكون ان شاء الله. دونك اول حاجه موديفيي لي كاز كاركتير ماجيسكول. اذا عندنا هاد التكست هذا كامل غنرجعوه كامل ماجيسكول، يعني لي لتر غيكونوا او ماجيسكول. دونك كنمشيو لاكوي، كنلاحظوا هنا عندنا ما ماجيسكول، كنختاروا هاد لوبسيون. اذا رجع لنا التكست كامل ماجيسكول. كنكملوا موديفي الكاركتير مينيسكول. دونك هو ديجا مينيسكول هنا، ولكن فين ما كانتش حاجه ماجيسكول غنرجعوها مينيسكول. دونك كليكيو مينيسكول، التكست كامل كيرجع لنا او مينيسكول. موديفي لي زاتريبيو كاركتير فوتر شوا. دونك كيلك زاتريبيو مثلا نقدروا نديرو مثلا هاد لابار في التكست. دونك واللي مهم موديفيي لا بوليس دي كاركتير. دونك هاد التمرين هذا كما كنلاحظوا هو كيمكننا باننا نستعملوا هاد الخصائص ديال الوورد ونطبقوهم على لي تكست بسهوله. موديفيي لا بوليس. دونك بوليس هو الخط ديال الوورد. دونك سامبل موديفيو بوليس. دونك عندنا هنايا لا طاي، modifier la taille des caractères. دونك نشدو هاد الكاركتير مثلا دي ونموديفيو ليها لا طاي ديالها بوحدها، مثلا اي غير هاد الكلمه. دونك بهاد الطريقه. دونك هاد التمرين هذا هو مبسط باش دونك موديفيي لا كولور دي كاركتير. دونك هاد كوت دازور نحاولوا نديروا لها هاد الكولور مثلا، كذلك هاد الكلمه هادي درتهم باختصار. ونكملوا موديفيي لالينيومون دي باراغراف. دونك لالينيومون هو بوزيسيون ديالها، يعني واش في السونتر ولا في لاغوش. دونك هادي عندنا في لاغوش تخليوها هنا، السونتر تجي هنا، و دغوا تجينا هنايا. دونك تكست جوستيفيي. دونك هذا جوستيفيي شنو كيدير؟ هو كيمسح لي زيسباس اللي ماشي مرغوب فيها وكيجوستيفيه. دونك بحال هذا الشكل، هذه هو جوستيفيكاسيون ديال التكست. نكملوا لي زانترلين. دونك لي زانترلين هما لي سباس ما بين ستار و ستار. دونك باش نعرفوا لي سباس ما بين ستار و ستار كنمشيو هنا كليكو انترلين. دونك هنا عندنا 1.5، هنا 2، في هذا الباراغراف هذه 2.5. دونك كري اون ليست نيميروتي. دونك ليست ديال لي نيميرو. دونك ليست نيميرو كنجيو لهنا وكنختاروا واحد النيميرو. دونك عطانا بار ديفو ديال الارقام عاديه. كري اون ليست ا بوس. دونك لا ليست ا بوس كنختاروا هنا واحد البوس كيف ما بغينا. دونك هكا كيمشي التمرين كامل. دونك كتلاحظوا السهوله ديالو. بالنسبه للنيميرو تي شيفر رومان. دونك هنا كنمشيو شيفر رومان هما هادو لي زالفابي. دونك اختاروا لي زالفابي ا بي سي دي هنا غاديين. دونك لي زالفابي مينيسكول كاين هادو ماجيسكول. دونك كاين مينيسكول. دونك واحد الحاجه مهمه نمشيو ليست ا بوس ايماج. دونك ليست ا بوس ايماج كيفاش كتكون عندنا ايماج ديالنا كنديروها ليست ا بوس، يعني ايماج من الاختيار ديالنا. دونك كنمشيو لهنا دائما البوس ديفينير اون بوس. دونك كنمشيو ايماج. دونك ما كتكونش عندنا هنا ليماج. دونك كنديروا لها امبورتي من واحد الدوسي عندنا في البيرو مثلا. دونك انا عندي نمشيو
عندي لي زيماج ديال الاوفيس هنا، نختار واحد ليماج مثلا هادي. دونك هي هادي، خصني نختار هادي. دونك كليكي اوكي. دونك ها كيفاش غادا تجيني في التكست ديالي السونتر. دونك هنايا نديروها ب 3. دونك هنا نكليكي اوكي. دونك نلاحظوا بان ليماج كتانسيغ لنا هنايا. نكملو كليكي اون فوا سور لو بوطون. دونك هذا بالنسبه للطابيلاسيون. دونك الطابيلاسيون شنو هو غيكون عندنا هنا من 3 لا غوش. دونك الطابيلاسيون كليكيو هنا كنلاحظوا بانه يبقى لنا هنايا اون فوا. دونك كليكيو واحد المره، هنايا دو فوا حنا غاديين، وهنا عاوتاني غنكليكيو عليها 3 فوا. 1 2 3. دونك بالنسبه للغوتري، دونك هذا ديجا كنت صاوبتو. غوتري ا غوش 3 سنتيم. اذا كيفاش نكحزو هاد الباراغراف هادي 3 ديال لي سنتيم. نجيو نكليكيو هنا. دونك avant le texte. Donc il y a le retrait ou l'espacement. L'espacement هما les interlignes entre les lignes, و الretrait هو سواء اليمين ولا الشمال. دونك نديرو هنايا 3 سنتيم، وبهذا كنكونو صاوبناه. retrait 3 droit pardon. كيف ما قلنا كنمشيو للباراغراف دائما نكتبو هنايا 3 سنتيم. اوكي. كنلاحظوا بانه كيتزاد كتنقص الباراغراف من هاد الجهه ديال اليمين 3 سنتيم. دونك هنايا بوستي دي تاكي دو طابيلاسيون. دونك شنو هما تاكي ديال الطابيلاسيون؟ التاكي ا غوش 2 سنتيم ا 5 سنتيم. اذا 2 سنتيم حتى 5 سنتيم. سي بون. sélectionner un texte. دونك هنا عاوتاني كنختاروا الطابيلاسيون ديالنا. دونك في هاد التكست هذا عندنا غير 2 ديال السنتيم، ها هي. وهنا 5 سنتيم. دونك نكملو. دونك عندنا هنا دابا لي بوردور. شنو هما لي بوردور؟ كنسيليكسيونيو لي بوردور هما الكادر، بحال اللي كنقولوا الكادر ديال الباراغراف ديالنا. دونك بالنسبه لي بوردور اكستيريور، دونك غنديرو هنا تو لي بوردور. بوردور سوبيريور اي انفيريور. نختارو سوبيريور وها الانفيريور. سي سامبل. هنايا غوش و دغوا، ها غوش ها دغوا، وحنا كنحيطو بالباراغراف ديالنا كيف ما بغينا. بالنسبه لي كولور، لي كولور بطبيعه الحال غنلقاوهم هنايا كاملين. هذا غيكون ترام. ترام هي كنلونو الباراغراف كامله ماشي تكست باغ تكست. اذا فير اوليف. دونك عندنا الفير هو هذا، غنختارو الفير اوليف. وهذا ترام بلو 80%، وهذا بلو 80%. وهكذا دواليك حتى كنكملو ليكزرسيس ديالنا. ليكزرسيس غتلقاوه الرابط ديالو تحت الفيديو باش تيشارجيوه. هو سهل في الخدمه ومفيد بزاف. شكرا.